تحديد الملك الغابوي إشكالية تثير العديد من التساؤلات حول الجهة المخول لها قانونا حماية المجمعات السكنية والمرافق السوسيو اجتماعية المتواجدة داخل الغابات، إشكال يعرقل جهود تنمية الجماعات القروية داخل الفضاء الغابوي. نموذج من الجماعة القروية المعاشات قرب أسفي في روبورتاج عبد الهادي الجحفي وعبد الغني الطهراوي. الحديث عن تحديد الملك الغابوي بالجماعات القروية المعاشات إشكال يقلق الساكنة. ساكنة استقرت بالمنطقة منذ زمن ليس بالقصير. هنا ترعرع الأجداد والأبناء والأحفاد، وهو ما يثير الاستغراب لدى الجميع. وبا دوز 114 خلى لي هذا الرسم با اسمه سعيد بن الركراكي، وباه الركراكي داز في هذا الملك هنا. عبيد سعيد، عبيد عبد الكبير بن سعيد، عندي 63 سنة في عمري، وبا عنده 114 سنة. لم أسمع من أبي ولا من جدي ولا من عمي ولا من عمامي ولا من قربائي أن هذه البلدة كانت فيها غابة. وملكنا هذا وساكنين فيه وخلونا جدودنا ووالدينا كنعيشوا هنا، وملكنا هذا وجاو البراكده كيهددونا كيقولوا لنا هذا الملك ديال الدولة وندوه حنا مياه الغابات. تشبت السكان بأرض الأجداد تزكيه الوثائق التي تثبت ذلك. هذه ديال الحسن خويه وهذه ديال تبودميلو. الساكنة تقريبا 3 جدود ولا 4 اللي ساكنين فيها. زيادة على هذا في الأخير الستينيات، في أواخر الستينيات 68 67 عاد فاش تغرست هذا الغيب بناء على تصاميم اللي هي جابتها الدولة، وكانت ما كانش تعرض ديال الساكنة آنذاك، لأن عرفوا الناس بأن هي هذه ملك غابوي وتغرس على حق وطريقه في إطار شراكة ما بين الساكنة وما بين المياه والغابات. وفي الوقت الذي لا يستهان فيه بالاستثمارات التي أنفقت لتنمية الجماعة، توضح الجهات المعنية بأنها لم تقم بأي تحديد جديد للملك الغابوي. الغابات موضوع الإشكالية غابات محددة مصادق على تحديدها منذ 1928 بالنسبة لغابة الرطنانة وغابة ولاد الحاج، وبالنسبة لغابة عبدة فهي محددة منذ 1937. وضمانا لحقوق انتفاع للساكنة قامت المديرية الإقليمية للمياه والغابات بالدراسة التقنية لهذه الغابات، الهدف منها وضع الملائمة اللازمة بين التحديد الإداري والرسوم العقارية. وبعد الدراسة تبين وجود مجمعات سكنية ومرافق سوسيو اجتماعية داخل هذه الغابات، وأن المندوبية مصالح هذه المندوبية منكب على دراسة هذه الحلول الكفيلة لضمان حقوق الساكنة في إطار المقايضة العقارية. وفي انتظار إيجاد حلول تحفظ للساكنة حقوقها، يظل السؤال المطروح: هل هذه الحقوق تختزل فقط في المقايضة العقارية؟